لا حول ولا قوة إلا بالله، والله مو يخرب محرزة يا بيتك. شباب. يخرب بيتك يا مخلص على هالعملة، لك يخرب بيتك يا حكومة، ببوسها لإيدك، صدقني القصة مو محرزة، يعني ولد وغلط، خلص خذوا العصاية والدفتر، خلص لفها بقى مخلص، خذ العصاية والأغراض وهي بوسة شوارب. وهي بوسة شوارب. شو عم تمزح معي؟ لك لا ما عم بمزح. طلعونا على السيارة. لك خلص والله مو محرزة، خلص خذوا الأغراض، والله حرام السيارة تحملها هيك يا سيدي، والله بتتكسر السيارة هلا. طب على بالك روق شوي، بدي العب العب الساعة اللي عليك. لك لا يا ابو جانتي، روق يا ابو جانتي. لك انا من يوم اللي شفتك ما شفت الخير. روق يا ابو جانتي، من يوم اللي شفتك ما شفت الخير. يا ويلي. لك على مهلك على اللانسة. يلا تفضل تفضل فوت فتت. انبسطت مخلص افندي؟ انبسطت؟ شو صار بالحبس؟ صرنا بالحبس، بالحبس صرنا بالحبس، بالحبس صرنا. اللي بيقرب تعدموا امه. ها روح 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 لك يا والله اطلع بروحك. لك والله كل يوم لك يا جانتي. بحبك، بعشقك، بموت فيكي. لا دخيل الله ما احلاكي. بحبك. لك عماد، هيك بدنا نقضي السهرة؟ أحلى سهرة بالعالم يا زلمة. لك شو أحلى سهرة؟ لك ما حكينا كلمة من أول ما إجينا. لك لا تكون غيران مني. ها؟ ومن شو بدي غار؟ ولك أنا عندي سعاد. اسكت غيران. انت سعاد تقدر هيك تأشر لها بالليل وتغازلها مثل حبيبة قلبي؟ على القليلة أنا وسعاد خاطبين. بتعرف لك سعيد، أنا ضد مبدأ الخطبة. وليش بقى؟ الحب أحلى من الخطبة يا سيدي. أنا أول مرة حبيت فيها، حبيت وحدة بتاخذ العقل، طول، جسم، عيون، شعر، شغلة عم أقول لك شيء حلو كثير. وقديش كان عمرها؟ يعني شيء 35 37 هيك شيء. وأنت قديش كان عمرك؟ أنا كان عمري 12 سنة، مدري 11 والله ما عاد أتذكر. 12 سنة؟ روق روق قبضاي روق، هدي ابشو بلا زغران. بطيخ. روق بطيخ. خلاص ولا روق بخطاف بيته مش كرجي.